اذا عندنا two types of fluid systems. في عندنا transport systems، fluid transport systems. يعني هدف هاي ال systems هو نقل ال fluid. فهون الهدف من ال fluid، الهدف ال fluid مهم لذاته، لأني بدي أنقل ال fluid من مكان لمكان، زي إذا عندي مضخة بنزين بالسيارة، وإذا عندي مضخة مي مثلا، ال pumping بشكل عام، pumping مثلا مي للبيوت. هي تطبيق مثلا، او احنا ما عندناش اياه في البلد هون مثلا الغاز. في دول فيها الغاز مثلا بيكون على شكل انابيب مثلا، فعندي هون gas lines. دكتور زي التدفئة، ليش عملت التدفئة؟ تمام كويس، هاي فكرة كمان، هاي فكرة صحيح. التدفئة انه احنا بنسخن المي في مكان ننقلها لمكان ثاني، بس هون الهدف مش المي، ايش نقل ايش؟ الحرارة. هون الهدف كمان فكرة جيد، okay فكرة. حطها هون central heating، حلو. اذا هون عندي central heating، بس هون الناقل ال heat او المي بنستعملها كحامل للحرارة ونقل الحرارة من مكان لمكان، بس هون انا هدفي انقل الغاز نفسه من مكان لمكان، هون هدفي انقل المي نفسها. او مثلا ال pump ال gasoline، احنا gasoline ولا بترول بنقول؟ البنزين بالسيارة petrol pump او diesel pump in a car، هدول كلهم هدفهم اني انقل هذا من مكان لمكان، فاذا عندي مضخه pump مثلا او شيء عمال بنقل ال fluid من مكان لمكان، في كمان chemical processes عمال بنقل المتفاعل الاول مع المتفاعل الثاني مثلا حتى يلتقوا في المكان ويصير في التفاعل، هذا الهدف من هذول ال systems. بس النوع الثاني من ال systems اللي هو ال fluid power systems اللي هو actuators. وراح احط بين قوسين كلمة actuators اللي هي بالعربي احنا بنقول منفذات. actuators بتنفذ، وهي شيء مهم من ال mechatronic systems، مضبوط؟ هي الذراع، هي العضلات تبعت ال system، تبعت ال mechatronic system، هي اللي بتنفذ الاوامر تبعتها. بس هذول fluid power systems، في حين انتم اللي درستوها عادة ايش كانت؟ المنفذات اللي انتم عادة بتدرسوها ايش نوعها؟ electrical او electromagnetic. يعني معظم المنفذات اللي احنا بندرسها عادة، لكن ما في شيء بيمنعني اني استخدم ال fluid power systems كمنفذات. فزي ما عندي محرك دوراني كهربائي ممكن يكون عندي fluid hydraulic motor، وزي ما عندي سيلندر ممكن يكون electromagnetic cylinder يتحرك، ممكن يكون عندي fluid power system. اذا هذول الهدف منهم هو to perform useful work. هذا الهدف تبعهم، في حين هذا الهدف منهم نقل ال fluid. وممكن يكون عندي cylinder، وال cylinder بعطيني linear motion، بعطيني force، وال force بتعطيني linear motion. وممكن يكون hydraulic motor او pneumatic motor او fluid motor ويعطيني rotary motion. هون عندي linear motion، هون ممكن يصير عندي rotary motion. هاي هلا هدول طبعا حتى تتحكم بالدائره، وهاي يمكن اقرب لهذا الكورس. هذه يعني لها علاقة بهذا الكورس، بس هي ابعد. هذا مش الهدف من هذا الكورس، الهدف اكثر بهذا الكورس هو الاشياء اللي موجودة هون انه استخدمكم ك actuators. هلا عادة حتى هذا يشتغل ال system بحتاج other components. فمثلا valves، ال valves مهمة جدا لانه ال valves هي اللي بتتحكم بالضغط، وين بحط الضغط في الاماكن المختلفة. ال valves بتسمح لي انه to achieve ال motion او ال work smoothly safely efficiently و accurately. بعضكم اخذ MSD، ايش كنا نقول احد الاشياء المهمة بال actuators وبال transducers؟ على سواء ال resolution وال accuracy وال precision. بالحالة هاي هون ال accuracy ممكن تشمل في داخلها هاي الكلمة هون ال accurately تشمل accuracy، precision و resolution. انا هون هدفي اتحكم بهذا ال system، بدي احقق شيء معين لانه هذا صار actuator. هاي كلمة actuators هون تذكروها، هذه عبارة عن actuators. انا هون هدفي ال liquid نفسه مش هدف بحد ذاته، انا هدفي هون احول الاشارة اللي اجت من ال controller احولها لشغل. انا اخترت اني استعمل ال fluid power، كان ممكن استعمل electrical power، كان ممكن استعمل mechanical system زي ما بتعملوا بال machinery، مش اخذتوا بال machinery ذراع معين او شيء معين machinery mechanical، ما بحول ل fluid مباشرة، بستعمل applied mechanics وبحول ل fluid. في هذا هون هدفي، مش هون هدفي ال fluid نفسه، اني انقل ال fluid من مكان لمكان. هذول هم ال two systems الاساسيات.